بسم الله الرحمن الرحيم. نلتقي في حصة جديدة إن شاء الله اللي نتمنى تكون مليئة بالإفادة بالنسبة بطبيعة الحال للتلاميذ ديال العلوم الرياضية بالدرجة الأولى، ثم كذلك التلاميذ ديال سيونس فيزيك، وذلك من خلال تصحيح الجزء ديال الكيمياء فقط ديال امتحان 2015 الدورة العادية. وبطبيعة الحال الهدف ديالنا حنا من خلال التصحيح ليس هو الجواب في حد ذاته، ولكن كيفية الوصول إلى الجواب، كيفاش تجيني الفكرة ديال الجواب باش نقدر نجاوب عليها من جهة، ومن جهة أخرى كيف أستغل العلاقات اللي ديجا ترسخوا لي في الذهن ديالي من خلال الدرس بطبيعة الحال ومن خلال التمارين باش نستطيع أنني نجاوب في أقل مدة ممكنة، وبطبيعة الحال الجواب يكون صحيح وما يكونش فيه نوع من الشك. إذا غادي نحاول يعني في الحصص المقبلة أن نرجع للامتحانات التجريبية، ولكن نزول عند رغبة واحد العدد ديال التلاميذ أننا نحاولوا نركزوا واحد شوية على الكيمياء نتاع العلوم الرياضية. أنا ارتأيت أنني ندير هذا الفيديو كذلك على التوالي، الفيديو اللي قبل هذا على التوالي كلهم كيتطرقوا إلى الكيمياء. إذا بطبيعة الحال غادي نقتصر فقط كذلك على الدروس يعني اللي داخلة في هذه الأطر المرجعية الجديدة. وفي 2015 عندنا الدوزاج وعندنا لا سانتيز دان نيستير لا بروميير بارتي. إذن حنا غادي نطرقوا فقط للدوزاج لأن لي زيستير سي لا شيميا أورغانيك ما عندكمش، ونمشيو ليتود دو لا بيل نيكل كوبالت. وغتلاحظوا الآن يعني التلميذ إذا كان فقط فاهم فقط الدرس ديالو وخدم الوطنيات الامتحانات الوطنية يقدر يجاوب في أقل مدة ممكنة ويكون متأكد بأن الجواب راه عنده صحيح. لماذا؟ لأن مجموعة من الأسئلة أصبحت تتكرر. إذا نبداو على بركة الله. إذا بطبيعة الحال الامتحان يعني راه متوفر نقدروا نحصلوا عليه من المواقع، بالتالي أنا اللي غادي يهمني فقط هو الأسئلة. صافي. إذن عندنا هنايا مجموع واحد الطابلو فيه بزاف ديال لي دوني. بطبيعة الحال لي كومبوزي أورغانيك ماشي كلشي غادي نحتاجوهم، لأن كاين يعني دي كومبوزي أورغانيك اللي عندهم علاقة بلا شيميا أورغانيك. عطاونا لي ماسمولا ديالهم لاسيد إيتانويك ولا دي من حنا لا ماسمولا ديالو هي 60 غرام بار مول. إذن نمشيو لا بروميير بارتي ديال الدوزاج. Dosage de l'acide éthanoïque. On prépare une solution SA d'acide éthanoïque CH3COH de volume V égale à 1 litre et de concentration CA. C'est l'acide, donc A, c'est-à-dire pour dire acide, en dissolvant une quantité de masse M de cet acide dans l'eau distillée. Voilà, dans l'eau distillée. On dose un volume VA est égal à 20 ml de la solution SA en suivant les variations de pH en fonction du volume VB versé d'une solution aqueuse d'hydroxyde de sodium Na+HO-. والhydroxyde de sodium ماشي ديما كيكون في المعطيات، إذن خصنا نكون عارفو نكتبو لا فورمول ديالو de concentration molaire CB. إذن B pour dire بلا راه une base de 10-2. écrire l'équation chimique modélisant la réaction du dosage. أنا يعني من الأفضل كنقول بأن دائما في الدوزاج واخا ميكونش عندنا السؤال نحاولوا يعني نرسموا المونتاج اكسبيريمونطال غادي يساعدنا في مجموعه من الاسئله اللي كيكون فيها مثلا عندنا فيها نسبه تاع الشك، اما المعادله اما لو رياكتيف ليميطون اي انسي دو سويت. اذن شنو غادي ندير انا يعني باختصار بحال كدير الوسخ ماشي غترسم واحد المونتاج اللي هي يعني اديكوا. اذن انا شنو غادي نرسم هما اللي كيهموني. دونك سي بي اش متر. خصني نشوف غير شنو كان عندي في البيرات وشنو عندي في البشر. اذن في البشر عندنا سي اش 3 سي او اش اسيد ايتانويك، وفي البشر عندنا ان ا بلس اش او. صافي. دونك انا ملي كيقول لي يعني اكريغ ليكواسيون دو لا رياكسيون بطبيعه الحال، اذن ملي غادي نحلو هاد الروبيني تاع البيرات شنو غادي يوقع لا رياكسيون ما بين هذا وهذا. اذن كنعرفوا بلي ان ا بلس سبيكتاتور ما غاديش يدخل، اذن غادي يدخل فقط H au moins. إذن لا رياكسيون ديالي غادي نكتبه CH3COH c'est l'acide plus H au moins représente la base. وما ننساش هنا سهم واحد، خصني دائما نتذكر هاد العملية هادي ولا هاد النقطة هادي ديال توتال. إذن CH3CO- فوالا سي لا باز بلس H2O. صافي. إذن نكون متأكد بأن الجواب راه عندي صحيح. إذن هذا نقدر نديره مباشرة بلا ما ندير في الوسخ هاد ليكواسيون هادي، لحقاش
راها واضحة. نمشيو لا دوزيام كيستيون. À partir des mesures obtenues, on a tracé la courbe C1 représentant pH en fonction de VBB de la courbe C2 représente كذلك la dérivée نتاعها. إذن la courbe dérivée رانا عارفين شنو كنديرو به. Déterminer le volume VBE de la solution d'hydroxyde de sodium versée à l'équivalent. شنو غادي ندير أنا الآن؟ عارف بلي ماش نحتاج يعني عارف بلي ماش نحتاج الطونجونت. غير غتلاحظوا هنا واحد لا غومارك ديالنا هنايا. هاد لا كورب ديريفي كتلاحظوا عطاه بوانتي هنايا. يعني مين كيكون يعطيوه لنا هنايا يعني هاد لاكس وهاد لاكس ما كاينش واحد لا ديفيرونس بيناتهم، كيبان بحال مستقيم واحد. ما يمكنش يسولوكم على بي اش او صافي، لحقاش حنا اون جينيرال كنمشيو لا فالور ماكسيمال وكنجيو نهودو معاه. الا جينا لا فالور ماكسيمال هودنا معاه بما انه كيبان لنا هذا بالله بحال مستقيم واحد، حنا غادي نجيو نقيسو لا كورب ديالنا هنا. ما يمكنش يكون ليكيفالونس هنا، اذا غادي يسولونا فقط على في بي او صافي. اذا في بي او شنو هي هذه هكذا، ونجيو هنايا. دونك هذه هي لا فالور نتاع في بي او. اذا كنقراوها دونك راه واضحه. اذا هنا ليشال ما يمكنليناش نخطئو، ما كاينش الشك هنايا. في بي او كتساوي 20 مليلتر. اذا عندنا واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة أربعة كتعاود 5 د المرات. اذا في بي او كتساوي 20 مليلتر ديريكتومون. 20 في بي او ايكالا 20 مليلتر. غير بالنسبه لا ريداكسيون، اذا بيان سور انا كنقولها اورالمون ما كنكتبش باش نربحوا واحد شويه ديال الوقت وصافي. دونك حنا نقدروا نقولوا غرافيكمون اون تروف في بي ايكالا 20 مليلتر، ولا ا بارتير دو غراف دو لا ديريفي اون تروف في بي ايكالا 20 مليلتر. مزيان. اذا نرجعوا نكملوا الاسئله ديالنا. montrer que la réaction entre l'acide éthanoïque et l'eau est limitée. إذن هذا السؤال كيتكرر بزاف، حتى هو كاين في عدة وطنيات. la réaction entre l'acide éthanoïque et l'eau. غير باش نشرح لكم هاد لا كيستيون هادي. دونك حنايا عندنا رياكسيون دو دوزاج. رياكسيون دو دوزاج بارمي لي كاركتيرستيك ديالو كاين 3. رياكسيون إلي توتال، رابيد و سيليكتيف. إذا ما معنى سيليكتيف بالعربيه؟ سيليكتيف يعني انتقائي. دونك علاش حنا كتبنا رياكسيون دوزاج هو هذا؟ لحقاش رياكسيون دوزاج كينتقي لنا CH3COH و HO-. اوترومون دي، واش كاين دوط رياكسيون كيوقع هنا؟ لا ريبونس هي وي. من لي رياكسيون اللي كيوقعوا هنايا هي CH3COH افيك لو، لحقاش CH3COH هي اكو. دونك يقدر يوقع لا رياكسيون ما بين CH3COH و لو صافي. وكاين التفاعل الاخر كذلك اللي هو ما بين HO- وكذلك ال H3O+، يا سي دو سويت صافي. كاع هادو دي رياكسيون كاينين، ولكن كي دومين يعني اللي كيهيمن هو لا رياكسيون دو دوزاج. علاش؟ لحقاش رياكسيون الي توتال. كاع لي زوط رياكسيون سون ليميتي او بيان تري ليميتي. من بينهم هذا اللي كيسولونا عليه الان، لاسيد ايثانويك افيك لو. شنو غادي ندير انايا؟ غادي نكتب لا رياكسيون الاولانيه ديالي هي لاسيد ايثانويك افيك لو صافي. دونك هذا السؤال هذا خصني من نتلاقى معاه في الوطني ما يكونش عندي فيه شك، بحال راني حافظه. CH3CO- بلس H3+. بغيت تلاحظوا الان غادي غير نكتب وصافي. تري بيان. دونك الا بغيت دير لهذا طاولة دافونسمون، دونك عندك هنا CaVa هذا اون اكسي، هنا 0 تي فينال، عندي CaVa موان اكس فينال، هذا اون اكسي، عندي اكس فينال اكس فينال. دونك غادي تكتب ديريكتومون لحقاش هادشي ديجا في. شنو هي طو هي اكس فينال سور اكس ماكس صافي. اكس فينال سي كوا؟ اكس فينال بويسك عندنا لو سويفي افيك بي اش، دونك غادي نجبدها من H3 بلس. اذن شنو هي اكس فينال؟ هي لا كونسونطراسيون ديال H3 بلس فوا في سور اكس ماكس. اكس ماكس لي او رياكتيف ليميتون. لو رياكتيف ليميتون هو CH3COH لحقاش لو الي اون اكسي. هذا كاع تكتبو في لا ريداكسيون. اذن هنا غتعطينا CaVa صافي. دونك في ا افيك في ا شنو غادي نلقاو فينالمون H3 بلس سور في يعني 10 موان بي اش سور سي ا. فين غادي يكون عندي المشكل الان؟ كي لي لا فالور دو بي اش صافي. وشنو هي بي اش ديال لاسيد ايثانويك؟ اذا فوقاش لو بي اش متر هذا اللي عندي هنا، فوقاش هاد بي اش متر غادي يميزيرو لي لو بي اش ديال السوليسيون CH3COH. فوقاش مين يكون هاد لو فوليوم ديال لا باز يتيكال زيرو، يعني ملي ما كنكون هاد لو روبيني عاد ديجا مسدود مازال ما بداتش لا رياكسيون ديالنا، هاد لو بي اش متر شنو غادي يميزوري؟ غادي يميزوري لو بي اش ديال CH3COH افيك لو لا سوليسيون تاع CH3COH. اذا غادي نمشي للغراف ديالي انايا، وهاد لا فالور دو بي اش سي كوا؟ هادي سي لا فالور ديال بي اش على ليطا اي انيسيال. دونك على ليطا انيسيال نمشيو نقراوها. الى رجعنا للغراف ديالنا
إلا رجعنا للكراف ديالنا غتلاحظوا بأن بي اش إنيسيال هنايا صافي راها تقريبا 3.2 صافي. دونك هادي سي لا فالور بي اش إنيسيال 3.2 يعني 10 على بويسونس موان 3.2 نقسموها على لا فالور نتاع سي ا. لا فالور نتاع سي ا اللي هي 2 10 لا فالور نتاع سي ا اللي هي 2 فوا 10 دونك غادي نحسبو هاد الطو، بيان سور غادي نلقاوها 0.00315 سيتادير إلا بغينا نقولو سي 3.15%. صغيرة بزاف على العام. دونك لا رياكسيون إلي ليميتي صافي. تري بيان. دونك غير هنايا باردون كاين واحد لا كيسيون راني نسيت نقزتها هنا. لا كيسيون اللي ديجا كتكون صافي ديتيرميني في بي او الفوليوم فيرسي ومشيت مباشره ان لا رياكسيون الي ليميتي بيناتهم. كاين واحد لا رياكسيون كاين واحد لا كيسيون هو trouver la masse M nécessaire à la préparation de la solution SA. دونك كنلاحظوا بان لا ماس الي ليي لا سوليسيون SA. باش نقدر نحسب لا ماس ديال لا سوليسيون SA خصني نعرف لا كونسونطراسيون نتاع هاد SA صافي. هاد السي ا هادي شنو غادي ندير الان انايا كنعرف جوج ديال الحوايج. كنعرف بلي السي ا في ا ايغال السي بي في بي او. شكون هي هادي؟ نكتب قدامها دابخي لا ريلاسيون ديكيفالونس. شنو غادي ندير من هادي؟ غادي نجبد منها لا ريلاسيون لا كونسونطراسيون سي ا. اذا سي ا ايغال سي بي فوا في بي او مقسومه على في ا. اذا سي ا ايغال سي بي راه كاينه في لي دوني سي 2 10 في بي او ديجا رانا قلنا ايت ايغال 20 في بي او ايت ايغال 20 مقسومه على في ا ايت ايغال 20. اذا شنو غنلاحظوا؟ دونك هادي مع هادي تختزل دونك بلا ما تبقاو تحولوا المليلتر هنا لحقاش غادي تختزل مباشره 2 صافي. هادي اللي استعملتها انا هنا لحقاش انا ديجا يعني شفت بان نفس الفوليوم اللي ديناه اللي ديناه في الباشا هو هذا نفسه هو الفوليوم تاع الفوليوم ديكيفالونس صافي. هذا هو اللي خدمنا به هنا باش لقينا هاد الطو الى تري انفيريور. مازال ما كملناش الجواب ديالنا لحقاش هما كيطلبوا منا لا ماس ام نيسيسير على بريباراسيون ديال اس ا. غادي نمشيو نشوفوا هاد لا ماس هادي ام فين ذكرت. لاحظوا مزيان خصنا ما نديروش الخطا ديالنا هنا بان هاد لا ماس ام نتاع لا سوليسيون اس ا اللي الكونسونطراسيون ديالو سي ا فين اون ديسولون فين ذوبناها في واحد الفوليوم اللي هو 1 لتر. دونك اتونسيون تجيو تحسبوا لا ماس ام ابارتيغ من في ا صافي اللي درنا به الدوزاج. حنا لا سوليسيون ديالنا راه الفوليوم ديالو 1 لتر دينا فقط 20 مليلتر باش نديرو الدوزاج باش ما ياخذناش واحد الوقت طويل. اذا هاد لا ماس ام فين راها دايبه في الفوليوم تاع 1 لتر. شنو غادي ندير انا الان؟ غادي من نجي نكتب سي ا اللي كتساوي ان سور في. هنا ما خصنيش ندير في ا هنا في نتاع 1 لتر سي لو فوليوم توتال صافي. اذا ان شنو هي ام سور ان فوا في ا. دونك لا ماس ديالنا ام est égal à CA fois سي كتساوي ام سور ام هنا سي في فوا لو فوليوم فوا لا ماس مولي. اذا الخطا اللي خصني ما نديروش الان هنا دائما في هذا السؤال هذا خصني نشوف هاد لا ماس فاش ذوبناها وغالبا ما كنديوش الفوليوم تاع الدوزاج لحقاش الفوليوم كيكون كبير كنديو منه واحد لابارتي باش نعرفوا هاد لا كونسونطراسيون. لان الكونسونطراسيون ما غاديش يتبدل سوا الفوليوم كان 1 لتر اولا الفوليوم ديالنا كان 20 مليلتر صافي. ونديرو لابليكاسيون نيميريك ديالنا. اذا السي ا ديجا قلنا هي 2 فوا لو فوليوم سي 1 لتر فوا الفوليوم لا ماس هي 60 راه كاينه في لي دوني. اذا هاد لابليكاسيون نيميريك هذا غادي يعطينا 1.2 غرام صافي. اذا انتبهوا مزيان في هاد السؤال هذا الا شفنا نكرر في الفوليوم صافي. سي با الفوليوم ديال الدوزاج سي لو فوليوم او اون لا ديسولفون نتاع لا سوليسيون. تري بيان درنا هادو بسرعه. نمشيو هاد ايطابليغ بوغ ان فوليوم في بي ايغال ان فوليوم في بي فيرسي افون ليكيفالونس ليكسبريسيون. دائما ملي نقول لكم شي سؤال تروفي ليكسبريسيون شنو خصك اول حاجه ديرها؟ غتشد الورقه ديال الوسخ. اول حاجه ديرها غتشد الورقه ديال الوسخ وتكتب هذاك ليكسبريسيون اللي باغي ديمونطريه. تكتبو كبير في بي فوا 10 موان بي اش. اذا في بي فوا 10 موان بي اش ايغال ك ا entre parenthèses
في بي او موان في بي. دونك هاد لا غولاسيون اللي بغينا نديمونطريوها واش دائما صالحه؟ لا، كيقولوا فوقاش من نكونوا افون ليكيفالونس. ما معنى افون ليكيفالونس؟ يعني من نكونوا في في بي انفيريور ا في بي. هذا الشرط الاول. الشرط الزواج كيقولوا افيك في بي ديفيرون دو زيرو، خصنا نكونوا يعني نزلنا شي حاجه من لاباس، ماشي في ليطا انيسيال. معناتها هادي شنو المعنى ديال هادي؟ باش هاد لا غولاسيون اللي نديمونطريوها هنا خصها تكون عندها علاقه مع ليكواسيون تاع الدوزاج، سي با ليكواسيون تاع لاسيد ايتانويك افيك لو. اذا كيقول لنا ديمونطري هاد لا غولاسيون ومن بعد ديدوير. اذا مناش خصني نطلق انا الان في هذا السؤال ديالي هذا، غادي نمشي نعاود نكتب ليكواسيون دو دوزاج صافي باش نكسبلواتي هاد الحوايج هادو في بي انفيريور في بي او وبين في بي ديفيرون دو زيرو. اذا ليكواسيون ديال الدوزاج قلنا هي لاسيد ايتانويك افيك ليدروكسيد دو صوديوم، سهم واحد صافي. اذا هنا عندنا CH3 سي او موان، وهنا عندنا H2O. شنو غادي ندير هاد ليكواسيون ديال الدوزاج؟ بيان سور غادي ندير لها طابلو دافونسمون. اذا في الانستون تي تيغال 0 عندنا سي ا في ا، في الانستون تي تيغال 0 ديالنا عندنا سي بي في بي. اذا ايكيليبر ولا فينال، دونك غادي ندير سي ا في ا موان اكس فينال بيان اكس ايكيليبر سي لا ميم شوز، سي بي في بي موان اكس فينال. هنا عندنا اكس فينال وهذا اون اكسي. دابا الا شفنا في ليكواسيون ديالنا شنو كتلاحظوا عندنا كا ا صافي. عندنا في العلاقه ديالنا اللي بغينا نبينوها عندنا كا. شنو غادي ندير انا الان؟ اول حاجه غادي نبدا بها هنايا هو نكتب ليكسبرسيون تاع كا صافي. اذا كا شنو هي اون جينيرال؟ هي لا باس. سي كوا لا باس؟ هي سي اش 3 سي او سي اش 3 سي او مضروبه في الاش 3 بلس، توجور مضروبه في الاش 3 بلس مقسومه على سي اش 3 سي او اش. مزيان. دابا الا شفت لا غولاسيون ديالي هي بانت كا. شنو فيها كذلك؟ فيها ديسمون بي اش. ديسمون بي اش عنده علاقه باش اش 3 بلس. شنو غادي ندير انا الان؟ غادي نجي نعوض الاش 3 بلس بالاكسبرسيون ديالها. اذا تبقى لي سي اش 3 سي او موان فوا هادي سي كوا؟ سي ديسمون بي اش. اش 3 بلس ديسمون بي اش مقسومه على سي اش 3 سي او اش. مزيان. دابا كنلاحظ كيبان لي هنا في بي او، عندي في بي، عندي كذلك من هاد الجهه في بي. اذا هاد لي كونسونطراسيون اللي راهم هنايا خاصني نحاول نكتبهم ندخل فيهم لي فوليوم بيان سور لي كونسونطراسيون. ما كاينش الكونسونطراسيون تلاحظوا هنا لحقاش السي ا والسي بي بحال صافي. الان نمشي نشوف هاد ليكسبرسيون هذا اللي راكم كتشوفوا هنايا صافي. اذا نحاول نكتبها على هاد الشكل. قبل ما يعني نحاول نكمل الحساب ديالي، ما معنى في بي انفيريور في بي او؟ معناتها انني افون ليكيفالونس. ومن نكون افون ليكيفالونس شكون هو لو رياكتيف ليميتون؟ لو رياكتيف ليميتون افون ليكيفالونس هو اللي كيكون في البيغات دائما. هذه قاعده. علاش كنقول لكم رسموا المونطاج؟ اذا اوني افون ليكيفالونس شكون هو اللي في البيغات؟ هو اش او موان. اذا اكس ماكس ديالي كي ريبريزونت اكس اكيليبر سي كوا؟ سي سي بي في بي. اذا غادي نقول افيك اكس ماكس اكس اكيليبر ديال تما اكس فينال لحقاش غيكسون ديال توتال. اكس ماكس ديالي هي سي بي في بي. مزيان. نحاول ندير هذا جداء الوسطين في الطرفين باش نعوض يعني لي كونسونطراسيون بالاكسبرسيون ديالها صافي. اذا عندي لا كونسونطراسيون ديال سي اش 3 سي او اش ايكال سي اش 3 سي او موان في ديسمون بي اش. دابا نعوض كا ا فوا. اذا لا كونسونطراسيون تاع سي اش 3 سي او اش واش هي في الحقيقه سي ا في ا موان سي بي في بي اللي هي اكس ماكس على لو فوليوم توتال. و سي اش 3 سي او اش شنو هي اكس ماكس يعني سي بي في بي على لو فوليوم توتال. اذا كتلاحظوا بان الفوليوم توتال كاين هنا وكاين هنا غادي تختزل. هذا هو اللي خلاني نعوض ديسمون بي اش من الاول لحقاش ديجا شفتها في العلاقه واش ما نهتمش بالفوليوم توتال. اذا هنا بحال غادي نعوضها بلا كونتي د ماتير. اذا سي اش 3 سي او اش غتكون هي سي ا في ا moins x max, c'est-à-dire CB VB. Très bien. CH3 CO moins, c'est x max. يعني هي CB VB fois 10 moins pH. مزيان. إذن حنا كنعرفو كذلك ديجا قلنا بلي السي ا هي السي بي صافي. عندنا السي ا هي سي بي، وعندنا كذلك بأن في بي او في بي او كنا شحال لقيناه؟ نرجع حنايا. في بي او لقيناه 20 ونفسه هو في ا. كذلك في بي او
كتساوي في ا. هادو غادي نحتاجوهم هنايا. اذا غادي نكتب كا. الا لاحظتوا هاد لا غولاسيون اللي نلاقيها باقي فيها واحد لو بروبليم اللي كبير، هو هاد في بي او. صافي. اذا هو في بي او. اذا اول حاجه عندي السي ا وعندي السي بي وعندي من هاد الجهه كذلك السي بي. اذا هادو كلهم بحال غادي نختزلهم. صافي. اذا عندنا السي ا في ا، ولكن افون نكتبوا هاد العلاقه. اذا السي ا في ا كتساوي سي بي في بي او. صافي. اذا السي ا في ا غادي نعوضها بالسي بي في بي او موان سي بي في بي، وهذه كتبقى سي بي في بي فوا 10 موان بي اش. شنو كنلاحظوا الان؟ عندي هنا سي بي سي بي سي بي، غنختزل بها. اذا تولي لي كا في بي او موان في بي كتساوي في بي فوا 10 موان بي اش. واش هادي لا غولاسيون ولا لا؟ لاحظوا. اذا عندي في بي فوا 10 موان بي اش ايكال كا في بي او موان في بي. ها هي كا في بي او موان في بي. اذا دائما ملي كنكون ديمونطري كنحاول يعني انني كنبين العلاقه ديالي وانا كنشوف. علاش كنقول لكم كتبوها بشكل كبير واضح باش تبان لكم، ودائما نحاول نكتب ماشي نبقى نفكر فين غادي نوصل وانا ما كنكتبش لي غولاسيون ديالي. حقاش الذهن ديالنا الا كانت العلاقه ديالو كيشوفها حداه ماشي بحال الا كان كيفكر. صافي. اذا نحاول نكتب وتما غادي يبان لي الجواب. اذا هكذا نكونوا وصلنا للجواب اللي راه مطلوب. بيان. نواصلوا. دابا نقلبوا الورقه ديالنا. باردون، قالك اون ديدوير لا فالون تاع بي كا. مزيان. اذا ما كاينش مشكل هنايا. ديجا بينا هاد لا فالونسيون هادي. صافي. ديجا بينا هادي. غادي نحاول نخرجوا من هاد العلاقه ديالنا كا. الا خرجنا من هاد العلاقه ديالنا اللي ديمونطري، الا خرجنا كا تعطينا كا ايكال في بي فوا 10 موان بي اش مقسومه على في بي او موان في بي. صافي. اذا هادي كا. اذا شنو هي بي كا؟ بي كا هي موان لوغ تاع هادشي هذا في بي فوا 10 موان بي اش مقسومه على في بي او موان في بي. كي غندير لابليكاسيون نيميريك شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ واحد لو بوين لحقاش هما قالوا هاد العلاقه صالحه افون ليكيفالونس، ونشوف شحال لا فالور نتاع البي اش. نعطيكم ان اكزومبل هنايا. مثلا نتوما تاكدوا راه عندكم الامتحان. الا خدينا في بي تيكال 4 مليلتر، الا خدينا في بي تيكال 4 مليلتر هادي راه افون ليكيفالونس، غادي نلقاو بان بي اش لي كونفونابل بالنسبه لهاد لا فالور نتاع البي اش. غادي تلقاو بي اش ديالها هي 4.2 ونحسبو بي كا. هاد بي كا هادي بعد ما نديرو الكالكول غادي نلقاو كتساوي 4.8. 4.8. واحد الحاجه مهمه جدا كي ندير نعرف بلي هادي صحيحه. هو شحال كندير، شحال وانا كندير بزاف ديال لي كالكول، بزاف ديال لي زوبيراسيون، كي ندير نعرف بلي انا عندي صحيحه. الجواب سهل جدا. ركزوا مزيان. نعطيكم واحد المعلومه مهمه كتعرفها ولكن كيفاش غديروا تستغلوها. ملي يكون عندك الكورب تاع الدوزاج، الا كان السؤال ديال الدوزاج عنده علاقه بي كا، كيفاش كنديرو نخرجوها من الكورب تاع الدوزاج؟ كنمشيو للدومي ايكيفالونس. اذا انا عندي في بي او هنايا. صافي. اذا هي يعني في بي او قلنا هي 20، خاصني دابا نمشي ل10. صافي. اذا هي 4 و4 8 9 10، يعني هنا النص. اون فوا نطلع مع في بي او سور 2 مع لا كورب تاع الدوزاج، هذيك نقطه التقاطع هي لا فالون تاع بي كا. وغادي تاكدوا الا مشيتوا الان ل10 وطلعتوا مع لا كورب غادي تلقاو اكزاكتومون 4.8. صافي. يعني كتلاحظوا بان التمرين كامل كان يعني الهدف منه هاد لابارتي الاولى هو اننا نلقاو هادي باش نعرف انا بلي عندي صحيحه، نمشي نتاكد منها من لا كورب. اذا الى لقيت هذه صحيحه، اي يعني هذا يعني بان جميع الاسئله اللي جاوبت عليها من قبل راها صحيحه. طيب اذا غادي نخليو لابارتي تاع لا شيمي اورغانيك ما عندكمش، نمشيو ليتود نتاع لابيل. عندنا نيكل كوبالت. المهم كيعطيو بزاف ديال لي زانفورماسيون. لو فونكسيونمون دون بيل شيميك بازي سور لا ترانسفورماسيون دون بارتي دينيرجي شيميك ريزولطون دي ترانسفورماسيون شيميك اون انرجي الكتريك. اذا كنعرفوا هذه بالنسبه لي بيل كاين ترانسفورماسيون شيميك اون انرجي الكتريك. هاد لابيل هادي عطاونا لا ماس مولير تاع النيكل، كونستون ديال فاراداي، لا كونستون ديكيليبر اسي لا رياكسيون عطاوه لنا سي 10 على بويسونس 2. On réalise une pile en plongeant une plaque de pile dans un bécher contenant un volume V de concentration de sulfate de nickel est égal à C1, 3 10-2. Deuxième plaque, il y a de cobalt.
الفوليوم ديالها كذلك بحال والكونسونطراسيون ديالها سي دو تاكال 0.3. نحضيو راسنا بالنسبه للسيونسمات كتلاحظوا ها هما داروا هنا 0.3 وهنا داروا 3 ديسمون دو، اذا هادي راه 0.03 هادي 0.3 ماشي بحال صافي. لي دو سوليسيون سون غوليي باغ ان بون صالح كما كنعرفوا صافي. إذا غادي نحاول نكتب انا هاد لا رياكسيون ديالي هنا باش ما نحاول ما نرجعلهاش، نعاود نرجع للورقه ديالي. اذا عندي ان اي دو بلس سي او تعطينا ان اي بلس سي او دو بلس. غادي نكتب هادي مع هادي ونكتب الكا ديالها شحال عطاوها لنا 10 على بويسونس 2. نكتب لي كونسونطراسيون انيسيال باش ما نرجع لهمش. عندنا سي ان هو نتاع ان اي دو بلس صافي. سي ان هو نتاع ان اي دو بلس شحال كيساوي 0.03. عندي سي 2 هي نتاع سي او دو بلس، اذا هي سي 2 نتاع سي او دو بلس هي 0.3 فقط صافي. مول بار لتر لي دو فوليوم راهم سونطيغو تاكالا 100 مليلتر. المهم لا ماسموليغ تاع النيكل انسي دو سويت. نشوفو لا كيستيون ديالنا. إذن on monte en série avec cette pile un conducteur ohmique, un ampèremètre et un interrupteur. On ferme le circuit, ainsi formé un standard en courant d'intensité X constante, considéré comme constante, bien sûr des qui comme constante, les piles circulent dans le circuit. Choisir parmi les propositions suivantes la réponse juste. أنا كنصحكم كذلك بالنسبة للبيل، هذه نصيحة كذلك بحال الدوزاج. بالنسبة للبيل دائما حاولوا ترسموها، ما خاصني حتى شي حاجة، غادي تساعدنا دائما، غادي تساعدنا صعيب بحال اللي كنديرو الوسخ. دونك هنا عندنا ار، هنا عندنا امبيرمتر صافي. ها هي الدوزيام بلاك لا سوليسيون ديالها صافي. باغ اكزومبل غادي ندير هادي ان اي، يعني هنا لا سوليسيون هو ان اي دو بلس. واش دينا كاع ديال الوقت بزاف كاع. هذا سي الكوبالت وهذا سي الكوبالت دو بلس. ندير داك لو بون صال فوالا صافي. هادي غادي تساعدنا. تلاحظ دائما كتعطينا مساعده الشيما كتسهل علينا. Très bien. Le sens qui est les propositions. Le sens d'évolution spontanée du système chimique constituant la pile est le sens 2 de l'équation. يعني قالوا لنا بان le sens spontané ديالنا هنا راه هو le sens 2، تسمى le sens inversement proportionnel. باش نتاكد من هاد العلاقه شنو خصني نحسب؟ كيو ار اي. كيو ار اي نقارنها معاك صافي. اذا كيو ار اي شنو هي؟ هي لا كونسونطراسيون تاع سي او 2 بلس. شحال هي؟ سي او 2 بلس هي سي 2 فوالا، مقسومه على لا كونسونطراسيون تاع ان اي 2 بلس هي سماها سي 1. دونك هي سي 2 على سي 1. كتلاحظوا ماشي بحال. اذا الا حسبنا هاد لو رابور هذا بيان سور عندنا 0.3 مقسوم على 0.03 صافي. اذا شنو غادي نلاحظوا بالنسبه لنا سي او 2 بلس هي 0.3 مقسومه على 0.03. نرجع دابا ليكواسيون ديالي نشوف راه مكتوبه بشكل صحيح. 0.03 مقسومه على 0.3 وي 0.03 مقسوم على 0.3. 0.03 مقسوم على 0.3. شحال تعطينا هاد الفالور هادي اللي حسبناها؟ تعطينا 0.1 صافي. نشوف نرجع نشوف ليكواسيون واش راها مكتوبه بشكل صحيح باش ما نديروش في هذه خطا. وي عندنا ان اي دو بلس وعندنا من هذه الجهه سي او دو بلس. بالنسبه لي كونسونطراسيون عندنا سي 1 هي 0.03 وعندنا سي 2 هي 0.3. مزيان. اذا كيقولوا لنا بالنسبه لنا هنا كيقولوا باللي باردون حنا درنا سي 2. اذا سي 2 هي 0.3 باردون هي 0.3 تقسمها على 0.03. اذا 0.3 مقسوم على 0.03 اذا تعطينا 10. اون توكا كي دايره الي انفيريور صافي. انفيريور سيدير لو سونس ديريكت يعني لو سونس 1. واش هادي صحيحه ولا خطا؟ هما لا بروبوزيسيون راهم كيقولوا لانفيرس، كيقولوا بلا لو سيستيم الي ايفولو اي لو سونس 2 تسمى لو سونس 2 سي لو سونس انفيرس. مزيان.
الان باش تربح الوقت ديالك الان عرفت بلا لو سونس 1 تقدر تكمل لا بولاريتي نتاع لابيل ديالك. اذا بويسك راه عندنا لو سونس 1 دونك لا ريدكسيون كاينه هنا، يعني ان اي هو لو بول بوزيتيف وهذا سي لو بول نيجاتيف، يعني الكورون راه جاي من هنا، يعني لي زيليكترون جاي من هنايا. نكملوا ربما نحتاجوا هادشي اللي زدناه في لابيل ديالنا. نشوفوا لا دوزيام بروبوزيسيون كيقولوا بلا ليليكترود دو كوبالت الى كاثود. شتا هي الكوبالت هو الكاثود؟ سي فو، الكوبالت هو الانود. ها هي صافي. اذا غير كتقرا كتشوف كيقول لي زيليكترون سيركول اترافير لو بون. هنا تكمل هنا كيقول لي زيليكترون ما كيتمشاوش في لو بون. صافي لو بون كيكونوا فيها لي زيون. ما نكملش كاع الجمله ديالي. لو سونس دو كورون الكتريك ا ليكستيريور دو لا بيل اي دو ليليكترود ديال النيكل. قال لك الكورون راه غادي من النيكل، هي الكورون غادي من النيكل فيغ ليليكترود نتاع الكوبالت. صحيح. اذا هو الكورون غادي من النيكل فيغ الكوبالت. الجواب صحيح. اذا دي هي لا بروبوزيسيون جوست. اذا كتلاحظوا كاع لي بروبوزيسيون اللي هضروا عليهم منين جبناهم من الشيما، من مثلنا الشيما ديالنا. نواصل. trouver en fonction de K, F, C1, C2, V et I l'expression à la date TE à laquelle l'équilibre du système chimique est atteint. calculer la valeur ديال TE كذا. إذن هما كيهضروا على l'équilibre. مكاينش مشكل هنايا يعني في هذا السؤال هذا l'équilibre. إذن بويس كيهضروا على l'équilibre يعني خاصنا l'expression نتاع الكا. نحاولوا نكتبوا l'expression نتاع الكا. صافي. غادي نحاول نكتب هنايا ديريكتومون راه كاع لي زيليف ان شاء الله ما يكونش عندهم مشكل. اذا ليكيليبر يعني ملي كدير هنا، ملي كدير الطابلو دافونسمون بالنسبه كيسميوها بالنسبه ليكواسيون ديالك، حاول ما تنساش الانيسيال كلشي. صافي. يعني في الانستون تي تيغال زيرو هنا انا غادي ندير في ليكيليبر فينالمون. يعني في الانستون تي ايكيليبر هذا الكوبالت هو هذا عنده سي 2 ياك. الكوبالت عنده سي 2 فوا في نفس الفوليوم. معليش. صافي. دونك حنا غادي نديرو بالنسبه ل NI2 plus CO. donc NI2 plus عندها NI2 plus عندها C1 باردون. هادشي اللي كنت باغي نتاكد منه. NI2 plus عندها C1 سي با C2. صافي. دونك عندها C1 فوا في. هذا غادي نسميه باغ اكزومبل N1. هذا بيان سور هذا غادي يكون عنده موان اكس فينال. لا اكس اكيليبر هذا غادي يكون عنده موان اكس فينال. بالنسبه ل ان غادي تكون عندها مثلا ان 2 بلس اكس فينال. وبالنسبه للسي او 2 بلس الكوبالت غادي تكون عندها سي 2 فوا في بلس اكس فينال. اتونسيون هاد بلس ما تساويش. صافي. ليكسبرسيون دو كا غادي ندخلو فيه فقط لي زيون. صافي. اذا الفوليوم غادي تختزل. اذا تولي عندنا سي 2 فوا في بلس اكس فينال نورمالمون على في. صافي. مقسومه كذلك هنا سي 1 فوا في موان اكس فينال نورمالمون سير لو فوليوم. اذا لو فوليوم على لو فوليوم غادي تختزل. تري بيان. هاد اون فونكسيون نشوف. اذا هما بغاو فيها سي 1 و سي 2 و في و لو كورون. اذا هاد لو كورون هو اللي غادي يخليني اليميني سي كوا اليميني اكس فينال. صافي. اذا شحال كتساوي اكس فينال؟ مناش غادي نجبدها؟ غادي نجبدها ب اي فوا دلتا تي. اذا دلتا تي هي تي او لحقاش انا بادين من الزيرو. صافي. اذا دلتا تي هي اذا اي فوا تي او ايتيغال ان الكترون تاع هاد ليكواسيون ديالنا سي كوا سي 2 اكس اف فوا اف. يعني ان اكس اف كتساوي اي فوا باردون وي اي فوا تي او سور 2 اف. شنو غادي يوقع الان؟ غادي هاد اكس فينال نعوضها تو سامبلومون تولي لي كا ايغال C2 fois V moins I fois TE sur 2F مقسومة على C1 fois V فين عندي البلوس باردون هنايا عندنا بلوس وي هنا موان I fois TE sur 2F. دونك هذا هو ليكسبريسيون تاع الكا. إذن كنلاحظو بلي كاع لي دوني اللي بغينا نكتبو فيهم اون فونكسيون ديال تي يعني لي زيكسبريسيون كنلاحظو بان كلهم راهم كاينين هنايا. صافي. شنو غندير الان؟ يعني غادي غير نديفلوبي الكالكول ديالي الان ونلقى ليكسبريسيون نتاع تي او. اذا ليكسبريسيون نتاع تي او اللي غيتلقاوه فينالمون باش ما نضيعوش فيه الوقت غيتلقاو بلا تي او ايتيغال 2 كا اف 2 كا فوا اف entre parenthèses 2 كا فوا اف 2 كا اف في 2 اف في. صافي. كا 2 كا اف في سي 1 موان سي 2. باردون هاد الكا ما كايناش هنا. صافي. كاين غير 2 اف في
2 f fois v. Entre parenthèses, on a k fois c1. k fois c1 moins c2. مقسومة على i entre parenthèses 1 plus k. إذا غادي نديرو الكالكول نتاع هادشي هذا، غادي نلقاوه تقريبا 5159 سكوند. المهم أنا عطيتكم ليدي كيفاش يبان لكم الجواب يعني بشكل بسرعة، والكالكول راه لازاليف نتاع سيونس مات بيان نتاع سيونس فيزيك إن شاء الله ما يكونش عندهم مشكل. بالنسبة لا ديرنيير كيستيون، إذا بيان سور كالكول صافا كلشي راه كاين عندنا. كالكول لا فارياسيون دلتا ام دو لا ماس دو الكترود دو نيكل اونتر لي انستون تي تيغال ا زيرو وهاد الانستون تي تيغال ا تي، تسمى اللي حسبناه. هاد لا كيستيون دائما سواء بغا يكون عنده علاقه بلا ماس او بيان الفوليوم او بيان لا كونسونطراسيون، حنا كي كنديرو نردوه كنقولو كالكول لا فارياسيون تاع دلتا ان، خصنا نجيبو على دلتا ان. اذا دلتا ان نتاع نيكل، اذا شنو هي دلتا ان تاع النيكل؟ هذه اللي خص تبدا بها انت. دلتا ان تاع النيكل ما بين لانستون تي تيغال زيرو وهاد لانستون تي او. اذا دلتا شنو هي بشحال تزاد ولا بشحال نقص؟ سي لا فارياسيون. الا مشينا لان النيكل نمشيو نتبعو ها هو النيكل. اذا النيكل يعني ليطا انيسيال راه كانت عنده ان 2، من بعد ولات ان 2 بلس اكس، اذا بشحال تزاد باكس صافي. الا جاوبنا على هذا السؤال بشكل صحيح شنو غادي ندير؟ هذه شنو غتولي دلتا ام نتاع ان اي مقسومه على لا ماس مولير تاع ان اي. وشنو هي اكس؟ اكس هي ديجا مكتوبه هنا صافي. اذا اكس هي اي فوا تي او سور 2 اف. تري بيان. ونلقاو دلتا ام ديالنا، دلتا ام نتاع ان اي تساوي شنو؟ لا ماس مولير في هادشي اي تي او لا ماس مولير تاع ان اي تقسمها على 2 اف وندير الكالكول ديالي صافي. اذا هاد لا فارياسيون غادي يخرج لي بوزيتيف لحقاش رانا في لو سونس ديريكت. اذا بشحال تزاد لا ماس تاع النيكل غادي تلاحظوا بان غتلقاو تقريبا 0,157 غرام. تري بيان. إذن هكذا نكونو كملنا هذا الامتحان هذا. نتمنى تكونوا يعني استفدتوا بواحد الشكل كبير، وشكرا على المتابعة ديالكم خاصة التلاميذ نتاع العلوم الرياضية. وإلا كان عندكم أي سؤال دائما حاولوا دائما تتركوه في التعليقات أو لا ترسلوا لي يعني على الخاص، كذلك نقدر نجاوبكم إن شاء الله في حدود يعني الزمن والوقت المتاح. ودائما نحاولوا تشاركوا في القناة وتفعلوا الزر نتاع الإعجاب كذلك باش يوصلكم الجديد فوق ما يعني نلونسي شي فيديو. إذا نسأل الله لكم التوفيق والنجاح، وإن شاء الله تفرحوا الوالدين ديالكم بهذا البكالوريا وتحصلوا يعني على نقاط جيدة ومرتفعة تمكنكم أنكم يعني توصلوا للمبتغى ديالكم إن شاء الله تعالى. وشكرا.